السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله هنبدأ نتكلم على نوع من نباتات الزينة وهو البانسيتم. خلي بالنا البانسيتم في منه نوعين، في منه اللي هو النوع ده أحمر وفي منه نوع تاني بيبقى لونه أخضر. طبعا اللي احنا شايفين كده الجزء الطرف بتاع النبات عندي شبه عامل زي الديل بتاع القطة شوية، ده اللي هو النوع ده اللي هو البانسيتم الأحمر. طبعا عندنا ده من نباتات الزينة. طبعا هو نبات عشبي زي ما احنا شايفين، هو هنا غير مزهر عندنا. أفضل وقت النبات ده في النمو بتاعه بيكون كويس جدا خلال فصل الصيف. في الشتاء عندنا بيكون النبات بيريح سنة صغيرة، النبات عندنا بيلاقيه تعبان شوية، فبنبدأ إن احنا نديله سماد، بحيث إن احنا ندفي النبات عندنا. فهو في الشتاء لا، النبات عندنا بيتعب شوية في الشتاء. النباتات دي نبات غير مزهر مستديم عندنا. بنهتم بالجزئية بتاعة الري خصوصا خلال فصل الصيف. شكرا.